بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون محزون أسمائك يا الله الرحمن جل جلاله، يا الله الرحيم جل جلاله، يا الله الملك جل جلاله، يا الله القدوس جل جلاله، يا الله السلام جل جلاله، يا الله المؤمن جل جلاله، يا الله المهيمن جل جلاله، يا الله العزيز جل جلاله، يا الله الجبار جل جلاله، يا الله المتكبر جل جلاله، يا الله الخالق جل جلاله، يا الله البارئ جل جلاله، يا الله المصور جل جلاله، يا الله الغفار جل جلاله، يا الله القهار جل جلاله، يا الله الوهاب جل جلاله، يا الله الرزاق جل جلاله، يا الله الفتاح جل جلاله، يا الله العليم جل جلاله، يا الله القابض جل جلاله، يا الله الباسط جل جلاله، يا الله الخافض جل جلاله، يا الله الرافع جل جلاله، يا الله المعز جل جلاله، يا الله المذل جل جلاله، يا الله السميع جل جلاله، يا الله البصير جل جلاله، يا الله الحكم جل جلاله، يا الله العدل جل جلاله، يا الله اللطيف جل جلاله، يا الله الخبير جل جلاله، يا الله الحليم جل جلاله، يا الله العظيم جل جلاله، يا الله الغفور جل جلاله، يا الله الشكور جل جلاله، يا الله العلي جل جلاله، يا الله الكبير جل جلاله، يا الله الحفيظ جل جلاله،
جلاله يا الله الحسيب جل جلاله يا الله الجليل جل جلاله يا الله الكريم جل جلاله يا الله الرقيب جل جلاله يا الله المجيب جل جلاله يا الله الواسع جل جلاله يا الله الحكيم جل جلاله يا الله الودود جل جلاله يا الله المجيد جل جلاله يا الله الباعث جل جلاله يا الله الشهيد جل جلاله يا الله الحق جل جلاله يا الله الوكيل جل جلاله يا الله القوي جل جلاله يا الله المتين جل جلاله يا الله الولي جل جلاله يا الله الحميد جل جلاله يا الله المحصي جل جلاله يا الله المبدئ جل جلاله يا الله المعيد جل جلاله يا الله المحيي جل جلاله يا الله المميت جل جلاله يا الله الحي جل جلاله يا الله القيوم جل جلاله يا الله الواجد جل جلاله يا الله الماجد جل جلاله يا الله الواحد جل جلاله يا الله الأحد جل جلاله يا الله الصمد جل جلاله يا الله القادر جل جلاله يا الله المقتدر جل جلاله يا الله المقدم جل جلاله يا الله المؤخر جل جلاله اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا